السلام عليكم ورحمة الله. هناخد يا جماعة هندسة. تمام. وهنبدأ أولا بحاجة اسمها نسب الاتجاه. نسب الاتجاه. في نسب الاتجاه يا جماعة، لو عندي خط مستقيم وعليه نقطة A، النقطة A دي وليكن إحداثياتها A1، وليكن إحداثياتها مثلا أي أرقام 3 و2 و1. النقطة B إحداثياتها كام؟ مثلا 4 5 2. وعايزين نقول نسب الاتجاه. نسب الاتجاه دي يعني بتحدد اتجاه معين. انا عندي خط مستقيم ليه اتجاه معين، ففي نقطتين واقعين عليه، فعشان اجيب نسب الاتجاه بتاعته اولا نسب الاتجاه اسمها A وB وC. A وB وC. ال A دي عبارة عن فرق الاكس، يعني x2 ناقص x1. طبعا كل نقطة ليها x و y و z. يعني دي مثلا x1 وتكون ال A دي ليها x1 y1 z1. تمام. النقطة الثانية دي 2، فبالتالي ليها x2 y2 z2. طيب دول نقطتين واقعين على الخط المستقيم ده، وانا عايز اجيب نسب اتجاه الخط المستقيم، فاروح اعمل ايه؟ اجيب اول نسبة اسمها A. A دي عبارة عن فرق الاكس، يبقى x2 ناقص x1. ولو عايز اجيبها بالارقام يبقى كام؟ 4 ناقص 3 3 يبقى تساوي 1. طيب بنفس اسلوب البي، يبقى بدل ما اكيد فرق الاكس اكيد البي هتبقى فرق ايه؟ y2 ناقص y1. هنا y2 بكام؟ 5 وهنا ب2. بعد كده سي زد 2 ناقص زد 1 يبقى z2 ناقص z1 ناقص 1. يبقى هنا 5 وهنا 1، يبقى 2 ناقص 1 يساوي 1. يبقى يا جماعه الاي والبي والسي دول نسب اتجاه الخط المستقيم اي بي. طيب في بعد كده حاجه اسمها جيو. تمام. دكتور قلت الاسم الانجليزي بس جنبي. نسب الاتجاه اللي هي دايركشن ريشيو. الطريقة اللي عايز طريقة معينة يتكتب بيها في الامتحان، لأن أنت ممكن تحل بطريقة صح بس تلاقي نفسك جايب مجهول من الآخر. قولوا كويس المجموع. عشان ما تقدرش. هو انت ما بتحضرش؟ لا أنا كان يكتب دايركشن لازم نعوض كده دايركشن نعوض ايه؟ تكتب الخطوات اي سي ويصب دايركشن اوف ايه بي سي. طب انتوا بالانجلش اكيد احسن مني بكتير يعني. مش كده، بس هو يعني عايز لغات معينة. عايز لغات معينة ما تكتبش ايه وبي سي كده. تمام. we will find the direction ratio. لا مش عايز كده. هو بص كده دايركشن ريشيوز اوف كذا دايركشن زي كده عاوز طريقة. الدايركشن ريشيو يا جماعه بيختصرها لايه؟ ياخد حرف الدي. تمام. ايه بعد كده؟ ار ابوستروف اس ولا ايه؟ ابوستروف اس. يبقى يا جماعه دايركشن ريشيو اللي هي معناها ايه؟ نسب. الخط بتاعه تمام. هي متابعه معايا. ماشي. يبقى يا جماعه دايركشن ريشيو الترجمه اللفظيه نسب الاتجاه. يحب يكتبها ازاي؟ الدايركشن ياخد منها الدي ار، ياخد الدي كابيتال والار كابيتال ابوستروف اس. تمام. دايركشن ريشيوز اوف ذا، اكيد المتجه بعد كده اللي هو مقسم ده لثلاثة مثلا. تمام. فقال اي بي بي سي لسه المسائل. اي سي. لسه المسائل. هو نفس السؤال اللي احنا بنسميه اي بي بتساوي بي ناقص ايه. ايه ما احنا لسه مش المسائل واحده واحده ليه؟ لا عامة ايه السؤال؟ يعني هو اسمه اي بي اللي بتساوي بي ناقص اي بي هيك صح؟ الموضوع بتاعنا لما كنا نجيب متجه نحب ان احنا بنجيب حاجه معينه اسمها نسب الاتجاه، مش بجيب المتجه. يلا يا جماعه. طيب في بعد كده يا جماعه جيوب تمام الاتجاه. لو انا عندي يا جماعه المحاور كده وعندي مثلا متجه وليكن مثلا او بي فرضا يعني، فالمتجه ده عامل مع المحاور ده المحور اكس، ده المحور واي، وده المحور زد، وده يا جماعه خط مستقيم. تمام. خارج من نقطه الاصل وموجود كده اسمه اي بي. الزاويه اللي بيعملها الاو بي ده مع الاتجاه الموجب لمحور اكس بيسموها الفا. تمام. الزاويه اللي بيعملها الاو بي مع محور او واي بنسميها بيتا. والزاويه اللي بيعملها الاو بي ده مع الزد بنسميها ايه؟ جاما. عشان بعد كده يجيب حاجه اسمها جيوب تمام الاتجاه. جيوب تمام الاتجاه ايه هي دي؟ كوزين الفا وكوزين بيتا وكوزين جاما. ساعات يسميهم بدل ما يسمي كوزين الفا ساعات يسميها ال، بدل ما يسمي كوزين بيتا احيانا بيسميها ام، وبدل ما يسمي كوزين جاما ساعات بيسميها ان. صح؟ تمام. الكوزين الفا دي يا جماعه تساوي ايه؟
تساوي ال A اللي هي نسبة الاتجاه الأولى دي على الجذر التربيعي لل A تربيع زائد ال B تربيع زائد ال C تربيع. وبالمثل كوزين بيتا يبقى كده هتساوي إيه؟ تساوي بي على الجذر التربيعي A تربيع زائد A تربيع زائد C تربيع. وطبعا بالمثل أكيد السي هتساوي إيه؟ الكوزين جاما سي على الجذر التربيعي لل A تربيع زائد ال B تربيع زائد ال C تربيع. ها؟ الجذر ده جاب من قانون ده كوزين ألفا. القانون بتاع الكوزين ألفا عشان يجيب الكوزين ألفا أو بنسميه مع الجيوب تمام الاتجاه. جيوب تمام الاتجاه يقصد بها إيه؟ كوزين ألفا وكوزين بيتا وكوزين جاما، أو يقصد بها ال والام والان. تمام؟ ام بيعملها كابيتال ولا سمول عادي، ام والان. يبقى يا جماعة دول اسمهم ايه؟ جيوب تمام الاتجاه. ماشي. جي مثلا في الملحوظة تقريبا معلمين عليها، الملحوظة اللي شايفها دي بنسميها ايه؟ الكونديشن اوف باراليزم، شرط الاتجاه التوازي، شرط توازي متجهين. أكد عليه خالص دي. تمام. امتى يا جماعة اقول المتجهين دول متوازيين؟ متوازيين. تمام. طيب نفرض ايه؟ نقول بفرض ان المتجه الاول نسب اتجاهه، او بدل ما نقول نسب اتجاهه ماشي، نسب اتجاهه هي A و B و C، ونميزها بما انه متجه اول نخليها A1 B1 C1 نسب اتجاهه. وجيوب تمامه، جيوب تمامه كام؟ L1 M1 N1. يبقى يا جماعه عندي متجه ليه نسب اتجاه ميزتها A1 B1 C1، وليه جيوب تمام اتجاه ميزتها بايه؟ بL1 M1 N1. وبفرض ايه؟ وان المتجه الثاني نسب اتجاهه هيبقى كده شكلها ازاي؟ بدل ما A1 B1 C1 تغش ولا 2 B2 C2، فده يبقى نسب اتجاهه A1 B1 C1 عشان هو الاول فميزته بالواحد. ده متجه اخر او ثاني سميته A2 او سميت نسب اتجاهه A2 B2 C2. وجيوب تمام اتجاهه ايه؟ بدل ما L1 M1 N1 الاثنين M2 N2. يبقى شرط التوازي يكون يا دكتور هو ما استبعدش الرموز دي هو، بس هو لما شرح ما استخدمهاش كتب الزوايا صح ولا ايه؟ هو دكتور اصلا دي عمل لها اثبات اساسا بتركب اثباتات بالبروجيكشن اللي هو المسار، جاب قانونين كده مش فاكر مش عايز برضه أعمل. ال والام ان ما اتكلمش عنه خالص. لا اتكلم بس هو عمل اثبات، جابهم بطريقه بس انا مش فاكر. طب انتوا عليكم الاثبات قصدك يعني؟ هو قال عليكم الاثبات؟ هو كان بيعمل اساسا، مش هو ده اللي يجيب لك مسائل فيه. هو كان بيشرح بصراحه جابه وانت شرح. المفروض. طيب ماشي، نعلم الحاجات اللي هتبقى ناقصانا يعني. ايه الشرط التوازي يا جماعه؟ التوازي المتجهين ان L1 على L2 يساوي M1 على M2 يساوي N1 على N2. تمام؟ يساوي 1 على 1. يعني يا جماعه تكون نسب الاتجاه مالها متناسبه، نسب الاتجاه متناسبه. وكذلك ايه؟ المفروض ال A1 على ال A2 يساوي B1 على B2 يساوي C1 على C2. برضه في تناسب ما بينهم. طبعا لسه هنشوف المسائل كمان يعني. تمام؟ يعني مثلا يا جماعه لو نسب الاتجاه بتاع الاولاني 1 و2 و3، بتاع الثاني ممكن يكون كام؟ ممكن يكونوا هم بس مضروبين في رقم، مضروبين في 2 مثلا، فيبقى بدل ما 1 2 3 يبقوا ايه؟ 2 4 6. ممكن يضربوا بدل ما في 2 يضربوا في 3، فالواحد 2 3 يبقوا كام؟ 3 6 9. لسه هنشوف المسائل. هي صفحة رقم 1. تعالوا نشوف المسائل بيجيبها ازاي. عندي أول مثال جنب الواحد بيقول لي find the angle الزاوية between lines أو the lines. هنا يا جماعه بدل ما يديني اللاين يعني بيديني النقاط اللي واقعه على اللاين. تمام؟ فيقول لي find the angle between the lines. اول نقطه ادهاني هي الاي واحداثياتها -3 و2 و4، ونقطه بي احداثياتها
2 و5 وسالب 2. تمام. يبقى لما جال لي اللاين ده راح اداني نقطتين وقعتين عليه، ولاين اخر او اند سي راح مديني احداثيات السي اللي هي 1 وسالب 2 و2، والدي احداثياتها 4 و2 و3. هو يا جماعه بيقول لي اوجد الزاويه find the angle between the two line. يعني المفروض اللي ايه، هو جاب لي اللاينز الخطوط وقال لي اي بي سي دي، لكن هو يقصد بيها ايه؟ الخط الاولاني هو الاي بي والثاني هو سي دي. واخدين بالكم؟ يعني يا جماعه كانه كده ده خط وده مثلا خط اخر. الخط الاولاني في نقطتين وقعتين عليه هما الاي والبي، تمام، والخط الثاني سي ودي، وفي مع ايه زاويه ما بينهم عايز يوجدها. تمام. طب نروح نعمل ايه يا جماعه؟ القانون بتاع ايجاد الزاويه كالاتي. حل كوزين يا جماعه الثيتا اللي ما بينهم بتساوي ايه 1 ايه 2. الايه؟ هو عايز يوجد الزاويه اللي ما بينهم اللي هي ثيتا، فهو القانون جاي لك بصيغه الكوزين ثيتا تساوي كذا، ولما اجيب كوزين ثيتا واجيب رقم هنا اذا يبقى الثيتا هتساوي كوزين ماينس 1 الرقم اللي هيتجنب. لسه هنشوف. كوزين جامع. هو يا جماعه عايز يجيب الزاويه ما بين خطين مستقيمين، فايه القانون بتاعه؟ القانون بتاعه جايبه بدلاله نسب الاتجاه بتاعت كل خط، فانا المفروض اجيب نسب الاتجاه ده. ممكن احنا نستخدم اي قانون ما خدناه، واحنا كده كده هنجيب نقط الاي بي نعوض باي نقطه زي القانون بتاعنا. ايه القانون التاني ده؟ دول احنا هنجيب مثلا اي بي، هو مش لازم يا جماعه دول نسب، دول جيوب تمام اتجاه مستقيم واحد. احنا بنتكلم في جزئيه تانيه خالص، ايه هي؟ الزاويه بين خطين مستقيمين او متجهين. فالكلام هنا غير الكلام هنا. يبقى هو المتجه لوحده يا جماعه اقدر اجيب له نسب اتجاه، واقدر اجيب له ايه؟ جيوب تمام اتجاه لوحده. واخدين بالكم؟ اما انا هنا بتكلم عن ايه؟ بتكلم عن خطين مستقيمين او متجهين وفي زاويه ما بينهم عايز اوجدها، فايه القانون بتاعها؟ ليها قانون معروف مختلف عن دول. تمام. الكوزين ثيتا بيقول لي عباره عن ايه 1 ايه 2 زائد بي 1 بي 2 زائد سي 1 سي 2 على الجذر التربيعي ل A1 تربيع زائد B1 تربيع زائد C1 تربيع. شايفين الأول يا جماعة؟ يبقى A1 2 زائد B1 2 زائد C1 2. أما تحت الجذر التربيعي لنسب الاتجاه الأولاني متربعين ومجموعين، A1 تربيع زائد B1 تربيع زائد C1 تربيع، يبقى أكيد بالمثل هيعمل إيه كمان؟ مضروبة في الجذر التربيعي 2 تربيع زائد B2 تربيع زائد إيه؟ C2 تربيع. يبقى معنى القانون ده بيحتوي على ايه؟ على نسب الاتجاه الاولاني ونسب الاتجاه الثاني، فهنبدا نجيبهم. تمام؟ طيب لما اقول لك نسب اتجاه الاي بي، تمام؟ وهميزهم A1 B1 C1، حتى مش شرط نكتب قوانين دلوقتي. هاتي مثلا نسب الاتجاه دول، يبقى يا جماعه عايز نسب اتجاه الاي بي، يبقى استخدم انهي نقطتين؟ استخدم النقطتين الواقعتين عليه اللي هم الاي والبي. ادي الاي والبي، قلت لك نسب اتجاه الاي بي، فتاخدي الاول ايه؟ لو عايز اجيب الاي 1 تقول اكس ايه ناقص اكس 1، يعني الاكس اللي هنا ناقص الاكس اللي هنا. يبقى 2 ناقص 3 كام محصلتهم دول؟ 5. اللي بعدك عايزين البي 1 تطرح ايه؟ 5 ناقص 2 3. تمام، يبقى 5 ناقص 2 يساوي 3. اللي بعدك تشتم ولا ايه؟ اقسم بالله ممكن بصي معايا، يبقى دايركشن ريشيوز اوف اي بي. تمام. بي ناقص ايه؟ يساوي بي ناقص ايه. اروح اكتب البي النقطة كلها كده 2 5 سالب 2 ناقص الايه اللي هي سالب 3 2 4. يبقى يا جماعة ايه ببساطة ده ناقص ده، تمام، يبقى 5. 5 ناقص 2 3 سالب 2 ناقص 4 يبقى كام؟ بي هون. يبقى يا جماعه دي ايه؟ دايركشن ريشيوز اوف اي بي. الخطوه اللي بعدها دايركشن ريشيوز اوف تمام. يبقى يا جماعه دايركشن ريشيوز اوف الخط الثاني اللي هو اسمه ايه؟ سي دي. ده حتى اسهل كده برضه. دي ناقص سي. يبقى ببساطه الدي ناقص ايه؟ السي يساوي، اروح منزل الدي اللي هي ادي النقطه 4 اللي عليها الدور، هي المفروض تتكلم ناقص. طب ننزل دي ولا ايه رايك؟ الناس مرتاحه كده ومتكيه هتعضلوهم. ناقص السي اللي هي
واحد سالب 2 و2 سالب 2 و2. تمام. يبقى ببساطة 4 ناقص 1 2 ناقص 2 يبقى 4. 3 ناقص 2 1. شايفين مع السهولة ازاي؟ او هيقول لي القانون ده كمان فيه اختراع. دكتور انسى ايه؟ القانون النهائي انسى هو ليه خدت الاي والبي والسي والدي ما خدتهاش؟ فينها دي؟ اشمعنى معلش؟ ايه هما؟ خدت الاي والبي والسي والدي ما خدتهاش. اولا الاي دي غير الاي دي اصلا. الاي واحد دي نسب اتجاه المستقيم اي دي. الاي 2 الاي واحد والبي واحد والسي واحد دول نسب اتجاه المستقيم الاولاني، ما لهمش دعوه بالرموز ايه وبي. شوف القوس يا شباب اللي جوه القوس. المسميات ده غير ده. ده خط مستقيم سميته بنقطتين وقعتين عليه. اما الاي واحد بي واحد سي واحد دول اسمهم ايه؟ دايركشنز ريشيو اوف اي بي. فده غير ده. تمام. الخطوه النهائيه هل هيبقى فيها تبع الاي بي بس؟ الايه تبع الاي بي اللي هو ايه؟ القانون ده؟ قانون الزاويه. تبع الاي بي بس. لا، قانون الزاويه اللي بينهم اتجاهين. بعد ما تجيب نسب الاتجاه الاولاني اللي هو دول، معنى ان انتوا اسمهم ايه الاولاني؟ الاولانيين دول اسمهم اي واحد بي واحد سي واحد. لان انتوا من الثاني دول اسمهم ايه؟ اي 2 بي 2 سي 2. هم دول اللي هاخدهم اعوض بيهم فين؟ في القانون ده. الخطوه النهائيه فيها جديد. انا ما قالهاش هو. ما حد فين الزاويه اللي ما جبناها؟ اعرفش، هو كان يقول اكتب دول بس. يا هو فين الزاويه؟ هو عايز زاويه اهو. فايند ذا انجل بتوين. هو كان بياخد دايركشن ريشيو بيعوض فيها في دايركشن كوزاينس زي ال والام والان، كان عامل علاقه بينهم، بس انا مش فاهم هنعملها ازاي بصراحه. ما هي معنى علاقه طيب؟ ولا عارفين يكتبوا ولا فاهمين منه. طب ما هي العلاقه؟ ما احنا بنجيب لا دول لا ليه؟ لا كان بيعمل ال والام طب والان. جبناهم ليه دول طيب؟ هو كتب دايركشن ريشيو اوف اي بي. اللي ده صح. بعد يا جماعه ما هنجيب ايه؟ جبنا دول، هنروح كمان نجيب الكوزاين الفا وكوزاين بيتا وكوزاين جاما للاتجاه الاولاني. كوزاين الفا اللي هي ايه؟ هسميها الفا واحد كمان، واللي هي بمعنى اخر ال. وكوزاين الفا واحد القانون بتاعها كان ايه؟ كان الاي على الجذر التربيع للاي واحد تربيع زائد الاي 2 زائد البي واحد تربيع زائد السي واحد تربيع، ولازم اميزها اي واحد بقى. يبقى انا اخدت القانون لسه كاتبه من شويه. تمام. الاي واحد بكام؟ اهو اي واحد بخمسة اهو على الجذر التربيعي. اي واحد بي واحد سي واحد اهو 5 تربيع زائد 3 تربيع اللي هي دي. بعد كده ماشي، يبقى 5 على 25 و9 و36. حد يشوف لنا بكام؟ 70 تقريبا، يعني جذر 70. تمام. يبقى ال مع اللي هي كوزاين الفا واحد ضرب ب5 على جذر 70. طبعا لازم اميزها كمان بال واحد. بعد كده الام واحد والان واحد. الام واحد على حسب القانون يبقى اسمها ايه؟ بدل ما كوزاين الفا كوزاين بيتا واميزها بواحد. تمام. ده كان ايه واحد على المقام ده، يبقى اكيد ده هيبقى اسمه ايه؟ بي واحد على المقام ده. البي واحد بكام؟ ب3، يبقى على طول 3 على نفس المقام جذر 70، ما تعبش نفسي. تمام. الان واحد دي كان كوزاين الفا كوزاين بيتا، يبقى اكيد كوزاين ايه؟ كوزاين جاما، وبرضه اميزها عشان ده الخط المستقيم الاولاني. تمام. يساوي سي واحد على نفس الجذر. السي كانت بكام؟ سالب 6 على جذر 70. جبنا الثلاثة دول للأولاني، نجيب الثلاثة دول لإيه؟ طبعا قبل ما نجيب دول نكتب ايه كده؟ دايركشن كوزاين، صح؟ دي ار لا دي سي اي اس. مالينا بالظبط عشان ايه؟ دي سي اي اس اختصار بتاعتها. فين بالظبط؟ دي سي اي اس. اي اس. دي الكلام ده بتجيبه منين؟ دول جيوب بالعربي مؤقتا، جيوب تمام اتجاه المتجه اي بي. دي صفحة رقم 2. زي ما جبنا دول يا جماعة يبقى بالظبط هنجيب الباقيين اللي هم ايه؟ بي سي ال 2 وام 2 وايه؟ وان 2. ال 2 يبقى كوزاين ايه؟ الفا 2 كوزاين بيتا 2 كوزاين جاما 2. سو اي 2 ايه على جذر التربيعي 2 على جذر اي 2 بي 2 جذر 2 تربيع زائد بي 2 تربيع زائد سي 2 تربيع. الاي 2 دي اللي بعدها هتبقى بي 2 على نفس الجذر، واللي بعدها سي 2 على نفس الجذر. الاي 2 ادي يا جماعه الاي 2 2 3 اهي 3 2 ما السي دي هو عند مالك
مش نفس زي ما بنعمل. مكتوب دايركشن اوف اي بي بي ناقص ايه مش عارف ايه. تمام اهو، شغالين زي الفل يعني. ماشي 3 على تمام، يبقى يا جماعه 3 على الجذر التربيعي ل5 3 تربيع زائد، مركزين يا جماعه؟ We try to prove that مش عارفه ايه بي and بي سي. يا بابا ده مثال تاني يا بابا. ألطف، احنا شغالين في مثال، جايب لنا مثال تاني. مش هو عايز يثبت انهم متوازيين. خلاص. الكلمة دي قلناها أصلا، حد جاب سيرة اللي هم متوازيين. هنوجد الزاوية. يبقى يا جماعة التلاتة إيه؟ 3 تربيع زائد الأربعة تربيع زائد الواحد تربيع، يعني 3 على 3 تربيع ب9، 9 و16 25 وواحد 26، يبقى جذر 26. يبقى الباقيين ام 2، يبقى البي 2 اللي هي ب4 4 على نفس الرقم اللي هو جذر 26. التالتة يبقى سي 2 اللي هو ب1 على جذر 26. نعمل ايه بعد كده؟ شايفين يا جماعه الكوزاين سيتا بيساوي القاعده النهائيه يا جماعه بتاعت كوزاين سيتا اللي هي كانت اصلا هنعملها بصوره مباشره في ثواني. لا، اقول لك ايه، هات لي الكوزاين الفا 1 اضربها لي في كوزاين الفا 2 زائد كوزاين بيتا 1 اضربها لي في كوزاين بيتا 2، وهات لي كمان الكوزاين جاما 1 اضربها لي في كوزاين جاما 2. ده بكام يا جماعه كوزاين الفا 1؟ كوزاين الفا 1 ب5 على جذر 70. كوزاين الفا 2، كوزاين الفا 2 3 على جذر 26 زائد كوزاين، هركز معايا، كوزاين بيتا. لا انا مش شايفه. لا تهزريش. شايفه الارقام. لا شاوري لي حتى. كوزاين بيتا 1 ب3 على جذر 70 في كوزاين بيتا 2 4 على جذر 26 زائد كوزاين جاما 1 اللي هي سالب 6 على جذر 70 في 1 على جذر 26. المقام كله يا جماعة متوحد اللي هو جذر 70 في جذر 26. 3 في 5 15 زائد 3 في 4 12 و1 في 6 بالسالب سالب 6. دول كده 21 على جذر الرقم ده اللي مش عارفينه كام. ماشي، الكلام ده كله يا جماعة طلع بعلامة 4 9 2 2 7. ايه اللي احنا جبناه ده؟ كوزاين سيتا. لو عايزين سيتا نفسها بالظبط يبقى كوزاين ماينس 1 ده يرضي مين يا جماعة ان احنا نعمل كل ده ومعانا قانون اصلا مباشر؟ هو اللي كاتب. هو كاتب ايه؟ مش عارف كاتب ايه. دي بيساوي ايه بي كوزاين الفا، بعد كده كتب القانون ذات نفسه. يا جماعة التعويض في في القانون المباشر اللي هو ده كمان بنعوض بنسب الاتجاه اللي معانا على طول. تحت الجذر التربيعي كانت ل5 تربيع زائد 3 تربيع زائد سالب 6 تربيع مضروبة في الجذر التربيعي ل3 تربيع زائد 4 تربيع زائد 1 فوق اللي هم كانوا ب21 وتحت اللي هم جذر 70 في جذر 26. نفس نفس التكملة بعد كده ونفس الرقم ده. ايه السؤال؟ القانون ده يعني نعمل الأصح أو نمشي بيه في الامتحان. مش موجود، احنا بنتناقش في كل ده. ما احترت. انا عن نفسي هعوض في ده، مش مشكلة، المهم انجح. لو المقبول وحش فين ايه بعد كده بيقول لك صفحة كام دي؟ 2. اللي بيشوفون التاريخ ولا يثبت خالص. ما انا اسمع هو قال لو كان الخطوات بس يا جدعان حاجه صح اديكم النهايه. ودي الخطوات عشان اكتبهم نفسهم في كل مسألة. بص يا جماعه نكمل المثال اللي بعده واشوف المثال اللي بعده. اكزامبل 2 بيقول لي ايه؟ find the direction cosine. بص يا جماعه الدايركشن كوزاين كنا بنسال عليها من شويه بيختصرها لايه؟ دي سي ابوستروف اس دايركشنز كوزاين اي اس انا ابوستروف كتبتها 500 مره. اهو هي دي المفروض دايركشن تمام، والسي كوزاين دايركشن كوزاين، ودي ايه عشان هينسبها للخط دايركشن كوزاينز اوف ايه؟ اوف ذا لاين.
that is اللي بيكون ايه عمودي to each of the two line. Of the two lines whose directions are صفحة 6. بدور على ايه كل ده؟ صفحة 6. and 3-1. بصي مع كلام التمييز قال بيعمل ايه؟ بيعمل لما يديك نسب اتجاه يروح يحطهم لك كده في قوس بالشكل ده، اقواس مربع كده بالشكل ده. اما لو كانت نقطة يديلك في قوس دائري شوية. ما علينا. المهم ايه الفكرة بتاعت المثال ده؟ يقول لي ما عايز الدايركشن كوزاين، دايركشن كوزاين بتاعت خط مستقيم. ما الخط المستقيم ده؟ الخط المستقيم ده عمودي على خطين تانيين، يعني ده عمودي تمام على خط آخر وعمودي على خط آخر. هو ما اداش أسماء، يبقى ما عندي خط مستقيم تمام عمودي على الخط ده وعمودي على الخط ده. فين العمودي؟ فين قال عمودي؟ find the direction cosines of the line that is. راح عامل لك علامة العمودي، أو ممكن يكتبها لك اللي هي إيه perpendicular تقريبا. يبقى عايز direction cosine بتاعت الخط المستقيم اللي يكون عمودي على الخطين each of the two lines تمام whose directions are كذا وكذا، وراح مديني نسب الاتجاه ده ونسب الاتجاه ده. نسب الاتجاه مثلا الأولاني أدي 2 -1 2. إيه دول نسب الاتجاه جاهزين مش نقاط. يعني ده يا جماعة تقول إيه A1 B1 C1، يبقى دول يا جماعة نسب اتجاه أحد الخطوط. الثاني نسب اتجاهه 3 -1 و2 شغال ده. اللي هو يا جماعة ممكن نرمز لهم بإيه؟ A2 B2 C2 حتى الآن تمام؟ صفر يا دكتور. النقطة الثانية صفر. كنت مثال تاني انت خلي بالك. أول 1 2 -1 و2 و3 و0 و1 ماشي. شفت يعني صح. واخدين بالكم يا جماعه؟ يبقى انا عايز اجيب ايه؟ دايركشن كوزاين، يعني كوزاين الفا وبيتا وجمع الخط ده تمام. اذا علمت ان ايه؟ ان هو متعامد على الخط ده والخط ده تمام. طب ايه شرط التعامد؟ طبعا يا جماعه هفرض ان ده نسب اتجاهه هي A و B و C. الخط يا جماعه ده اللي عايزين نوجد له الكوزاين الفا والكوزاين بيتا والكوزاين جمع بتاعته، هنفرض ان نسب اتجاهه A و B و C، ما هتطلعش ارقام تمام. و هنجيب دول الاول ونستخدمهم لايجاد الايه الكوزاين الفا وبيتا وجاما حتى الان تمام. طيب يقول لي ايه شرط التعامد؟ شرط التعامد لخطين او لمتجهين ان يا جماعه لو ده مثلا مع الاولاني يبقى شرط تعامد الخط المستقيم اللي انا عايز اجيبه ده مع الاول، يبقى نسب اتجاه ال A1 A زائد ال B1 B زائد ال C1 C يساوي 0. ده يا جماعه اللي هو ايه؟ شرط التعامد. لو كانوا الاثنين مثلا متعامدين واحد منهم A1 B1 C1 والثاني 2 B2 C2 يبقى كان هيبقى شكله ازاي ده؟ A1 2 زائد B1 2 زائد C1 C2 يساوي 0. ولكن انا التعامل ما بين A وما بين A يا جماعه؟ ما بين الخط المستقيم ده اللي نسب اتجاهه A وB وC، وما بين الخط المستقيم ده اللي نسب اتجاهه سميتها ايه؟ A1 B1 C1. فده شرط التعامد. اروح اكون معادله. ايه اللي معلوم وايه اللي مش معلوم؟ A1 B1 C1 معلومين والمجاهيل تمام. اضربي كده يبقى عندك ال A1 ب2 تضربيه في ال A اللي هو مجهول يبقى 2A زائد B1 بكام؟ -1 في البي. ادي مع سالب في البي. بعد كده C1 ب2 تمام في السي يساوي ايه؟ 0. يبقى ده مع يعتبر شرط تعامد بالظبط المستقيم المطلوب مع المستقيم الاولاني. طيب شرط التعامد الخط المستقيم المطلوب مع ايه؟ مع المستقيم الاول. طيب بعد كده دي هسميها مثلا معادله ولتكن 1. طيب وشرط تعامد الخط المستقيم المطلوب او المتجه المطلوب
مع المستقيم الثاني. ادي يا جماعه اللي هو ده، يبقى ما هو برضه الخط المستقيم ده متعامد مع ايه؟ مع ده، يبقى نفس القصه برضه. مليني يبقى ايه 2 2 ايه واحد ايه ايه زائد بي 2 زائد بي 2 بي زائد سي 2 سي يساوي 0. 2 بكام؟ 3 في ال اللي هي مجهوله. بعد كده البي 2 سالب 1 سالب 1 احنا عدلناهم صح؟ قلنا 0 و1 ده بصفر ماشي، 0 في البي فبالتالي ده ضاع. بعد كده سي 2 بواحد في الايه؟ في السي يساوي 0. المعادله دي مع اصبحت 3a زائد c يساوي 0. تمام؟ طيب اروح اجيب السي او الاي، اجيب السي او الاي دلوقتي. يبقى اذا السي هتساوي كام؟ سالب 3a. يعني مع مبدئيا يعتبر انا هجيبهم بدلاله الاي يعتبر. ليه يا جماعه؟ لان انا عندي يعتبر معادلتين بس فيهم كام مجهول؟ 3. والطبيعي ان يبقى لو عندي 3 مجاهيل يبقى محتاجين 3 معادلات. فعشان المعادلات اقل فهضطر اجيب ايه؟ المجاهيل دي بدلاله بعضها. يعني السي اهو بدلاله الايه؟ سالب 3 ايه. اروح اعوض بالسي فين؟ او بالتعويض في 1. اعوض كده. مين كان يجاوب؟ هنعوض ايه في 1؟ فين 1 اهو. تمام؟ هتشيل ايه؟ هشيل كل سي واحط مكانها سالب 3 ايه. يبقى انا عندي 2 ايه زي ما هي، سالب البي زي ما هي، زائد 2 في سالب 3 ايه، سالب 6 ايه، يعني سالب 2 في سالب 3 ايه يساوي 0. هنا 2 ايه ناقص بي يقول عليها الدور والله بس كان بيجاوب. معلش ناقص 6 ايه يساوي 0. تمام؟ 2 ايه ناقص 6 ايه يبقى سالب 4 ايه ناقص البي يساوي 0. يبقى اذا البي بكام؟ سالب 4 ايه. يبقى جبت مع السي بدلاله الايه والبي بدلاله الايه ونسبه الاتجاه الثالثه والمقدار الثالث يسمى ايه بقى؟ صفر او كام؟ يبقى يا جماعه دلوقتي لو عايز اجيب من اول فين قلت سالب 4 ايه ناقص البي، فبالتالي البي وديتها بالموجب تصبح بتساوي سالب 4 ايه. هنا يا جماعه الوقت عايز اقول ايه؟ جبنا الشوطه من هنا. يا نهار ابيض. يبقى كده يا جماعه عايز اقول ايه؟ انا كنت عايز الكوزين الفا وبيتا وجاما لدول، بس مبدئيا جبت الاي والبي والسي ومنهم هجيب اللي انا عايزه. تمام؟ هقول نسب الاتجاه دايركشن ريشيو اوف ذا لاين هتساوي. هنا يا جماعه هسميهم ايه بقى؟ الاولاني الاي هجيبه دلاله نفسه، يعني فهقول ان اسمه ايه فقط. البي هم اصلا يا جماعه اسمهم اي وبي وسي. تمام؟ طيب الاي هجيبه دلاله نفسه، يعني هو ايه زي ما هو. البي بسالب 4 ايه سالب 4 ايه. السي سالب 3 ايه. تمام؟ كده جبتوا دلاله الايه. النسب دي مع مجرد نسب، يعني حتى لو قسمتهم كلهم على مقدار معين ما يتاثروش، لان دول نسب اتجاه فدول ما يتاثروش. فلو قسمنا على ايه اللي يحصل؟ يبقى بواحد نقسم على ايه 1 وسالب 4 سالب 3. برضه يا جماعه خلي بالكم ان هو لما متعود ان هو لما يجيب نسب اتجاه يحطها في قوس بالشكل ده، ولو بيكتب نقطه يحطها في قوس ايه كده، كنوع من التمييز مش اكتر يعني. يبقى يا جماعه دول كانوا كده، كانوا ايه وسالب 4 ايه وسالب 3 ايه، زي ما قلنا دول نسب اتجاه. فلو قسمتهم كلهم على اي مقدار ثابت الثلاثه ما يتاثروش. انا رحت اقسمهم على الايه عشان اخلص من المجهول ده، فاصبحوا 1 وسالب 4 و3. دول مالهم؟ نسب اتجاه. هجيب بعد كده ايه؟ الدايركشن ريشيو. احنا قلنا الاول دي دايركشن ريشيو، دي دايركشن كوزاين اوف ايه ذا لاين، اللي هم الكوزاين الفا كوزاين بيتا كوزاين جاما، او بسميهم ايه ال وام وان. تمام؟ ال لو عايزين نجيبهم في مكان واحد المفروض هقول ايه؟ ال اللي هو الايه على الجذر التربيعي للاي تربيع زائد البي تربيع زائد السي تربيع. الام يبقى بي على نفس الجذر الان
السي على نفس الجذر يساوي الإيه بكام؟ 1 على الجذر التربيع الكام؟ 1 تربيع زائد 4 تربيع زائد إيه؟ والبي سالب 4 على نفس الجذر، والسي سالب 3 على نفس الجذر. كام دول؟ 16 و9 25 و1 26، يعني 1 على 26 على جذر 26 سالب 4 على جذر 26 تمام، وسالب 3 على جذر 26. واضح يا جماعه المثال ده؟ يبقى سريعا عملنا ايه في المثال؟ قال لي هات لي الدايركشن كوزاين بتاعت خط مستقيم، الخط المستقيم ده متعامد على مستقيمين اخرين، وراح اديني نسب الاتجاه بتاعت كل واحد. تمام. قلت طالما الخط المستقيم ده، او اولا سميت الخط المستقيم ده، سميت نسب اتجاهه اي بي وسي. ده نسب اتجاهه هو مدهاني وسميتها اي 1 بي 1 سي 1، وده الخط المستقيم ده برضه عمودي على ده كمان، وده نسب اتجاهه 2 ب 2 سي 2. قال لك شرط التعامد لده وده مع بعض اهو، اي 1 اي زائد بي 1 بي زائد سي 1 سي. عوضنا عملنا معادله. التاني نفس القصه، عملنا معادله بس كان عندي معادلتين وثلاث مجاهيل، فبالتالي جبت الاي والبي والسي بدلاله الاي اهو، السي بسالب 3 ايه، البي بسالب 4 ايه، والاي هي نزلتهم هنا، رحت قاسم على الايه، النسب مش هتتاثر. اخدت دول عوضت بيهم في القوانين بتاعت الكوزاين بيتا والفا وجاما. نجيب بدلة البي او السي عادي الكلام صح؟ تمام. الاثنين مع بعض دول. المثال اللي بعد اللي هو 3 صح كده؟ ده 36 و 16. ماشي، نفس الفيديو ده نعمل فيديو